مع بعض رح نحمي هاي البلد ورح ندافع عنها. نساء مقاتلات، نحن بنفتخر فيكم وبنعتز انه في رفيقات من جياد حاملات السلاح وجبهات الخطوط الامامية وخلصوا منبج من داعش، من تنظيم داعش الارهابي، وان شاء الله رح يخلصوا مدينة منبج من كل شمال شرق سوريا وسوريا بالاجمع من كل حدا يعتدي على المنطقة. وكل عام وانتم بالف خير.